جعل الاقتصاد العالمي الحالي دولة الديمقراطية والرفاهية الاجتماعية والاقتصادية صعبة التحقيق. تحت تأثير التكنولوجيا الحديثة والسياسة النيوليبرالية، ظهرت قوى اقتصادية وسياسية جديدة وضعت الديمقراطية التقليدية والنظام الاقتصادي في أزمة. النظام الديمقراطي الموجود في الغرب ليس قادرا على معالجة القضايا الجديدة. من الواضح أن قادتنا ليسوا على دراية كاملة بالوضع المتغير، ويرون النظام الغربي كنموذج للدول العربية التي تعاني من مشاكل كبيرة وأزمة بطالة حادة. يسعى القادة الغربيون والمنظرون الاقتصاديون الغربيون أيضا إلى إيجاد حل للأزمة في نفس المجال الديمقراطي الذي ازدهر في القرون الماضية، عندما كانت الرأسمالية يقودها الرأسماليون الصناعيون، لكن الوضع تغير منذ الثمانينيات. لقد انتقلت القوة في البلدان الرأسمالية الآن من أيدي الرأسماليين الصناعيين إلى الرأسماليين الماليين. لكن في عصر المجتمع الرأسمالي الجديد، أصبحت سلطة المجتمع والسياسة في أيدي الأحزاب السياسية التي ظهرت في النظام الرأسمالي القديم، ولديها نفس الثقافة عندما تكون السلطة السياسية في أيدي المستثمرين الصناعيين. الآن هاتان الطبقتان، الرأسماليون الصناعيون والعمالة التقليدية، فقدوا الكثير من نفوذهم وتم استبدالهم بمستثمرين ماليين وقوى عاملة ذات كفاءة عالية في مجال الكمبيوتر وتكنولوجيا الهندسة الحاسوبية والتجارية. القوى السياسية التقليدية لا تزال فاعلة وذات أيديولوجيات ومصالح قومية ضيقة الأفق، بينما يميل النظام المالي والاقتصادي العالمي إلى تجاوز الحدود الوطنية والقومية الضيقة. لا تكمن مشكلة النظام الجديد في أن أولئك الذين يديرونه ما زالوا قوميين ضيقي الأفق. تكمن المشكلة في عدم وجود هيكل إداري عالمي لتنظيم النظام المالي والاقتصادي العالمي. هذا الشعور يتعمق باستمرار في كل مناحي الحياة الاجتماعية والاقتصادية، لكن قادة القوى الكبرى، مجموعة 8 ومجموعة 20، لم يوافقوا على إنشاء هيكل حكامة عالمي من شأنه أن يضعف سيطرتهم على الاقتصادات الوطنية. يبدو أن الأزمة ناتجة عن التناقض الموجود بين القومية التقليدية ومتطلبات الاقتصاد العالمي الجديد والقوى العالمية. هذه المشكلة لن تحل قريبا، لذا فإن المشاكل التي تواجه النظام الاقتصادي والديمقراطي في الغرب ستستمر لبعض الوقت، وإذا بدت وكأنها قد حلت، فسيكون هذا الحل ناقصا. الحل الدائم هو معالجة الأسباب الجذرية للأزمة التي أوجدها النظام الرأسمالي الغربي الجديد. يجب أن نعلم أن الأزمة المالية والبطالة علامات على المرض الاقتصادي وليست أسبابا. الأسباب هي معالجة التفاوت غير عادي في التوزيع الطبقي والإقليمي للثروة الذي أدى إلى تفاقم مشاكل الاقتصاد العالمي الجديد. يبدو الأمر كما لو أن الحل ليس بيد مجموعة 8 ومجموعة 20، بل في التقدم نحو نظام عادل على المستوى العالمي. من المشكوك فيه أننا لسنا متقدمين صناعيا، وبالتالي فإن القواعد والهيكل الديمقراطي التقليدي ليست قواعد صالحة للنمو والتقدم. إننا ننسى أن النهب والسطو على ثروات الأمم لعب دورا رئيسيا في التنمية الصناعية في الغرب. نهبت الدول الغربية مستعمراتها وأراضيها المحتلة مرات لا تحصى. على العكس من ذلك، فإن ثروة النهب لن تأتينا من دول أجنبية، لكن الطبقات الحاكمة في الدول العربية والإفريقية تنهب بلادها وشعبها وتحول الثروة إلى الخارج. إن الطبقات التي تتحكم في المجتمع والاقتصاد والسياسة في الدول العربية والإفريقية ليس لديها موقف لتعزيز الديمقراطية. على العكس من ذلك، فقد أفسد حكام هذه الدول جميع المؤسسات التي تلعب دورا حيويا في ازدهار الديمقراطية. البنية الديمقراطية في المغرب مثلا موجودة مبدئيا لأن الدولة ليست في حالة اضطراب أيديولوجي، لكن بناء الديمقراطية يحتاج في المقام الأول إلى انطلاق حقيقي لعملية التنمية الصناعية، وأن يلعب المستثمرون الصناعيون دورا مهما في العملية الديمقراطية. نحن بحاجة إلى قوتنا الاجتماعية والسياسية للخروج من أيدي النخبة الفاسدة ونقلها إلى النخب الوطنية غير المتهمة بالفساد. ينخرط الأشخاص المتوسطون والمتعلمون في السياسة. يجب أن تتم عملية التغيير هذه في أسرع وقت ممكن. إن تعزيز العملية الديمقراطية سيساعد على استقرار الاقتصاد. كلما اتسع نطاق الإنتاج وتوزيع الثروة، زادت العدالة في المجتمع. هذا هو المبدأ الأساسي الذي يقوم عليه كل مشروع ديمقراطي عادل. أما النموذج الغربي فلا يهتم للديمقراطية العالمية القائمة على التوزيع العادل للأدوار والثروات الاقتصادية، بل يهتم بتعزيز تحكمه في سيادة الشعوب وثرواتها ومواردها. تلك حقيقة الغرب التي لا نريد الوعي بها للأسف.
أرجو منكم الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة لتشجيعنا على تقديم المزيد.